تعرف التونسي فلان فلتان، phénomène طايح love بالطليان، يخلص 300 يسهر ب700، يبات جيعان اما يلبس السياح، زلق شعره كل سعدته بقرة، تعطيه كتاب يولي number one في الحجرة، يموت على ال vice الفازات الكل جايبها، عنده لكتافة ما ديما مخيبها. التونسي جا هاما جا في جرية فريش، كي عاودوا جرية باقي يقولك ما عنديش، محترف في العلاقات العاطفية، مصوحب زوز واحدة صباح واحدة عشية. حكيت معاه قال لي بلاصتي مش هوني، 10 ملايين الكل يقولوا ظلموني، من بواطة لبواطة تونسي ريق في الصح، أما مهبول باللحن اللي فوق السطح. تونسي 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 تونسي. التونسي مغربي اما ما عينوش في العرك، كي يتكبس يقولك عنا الكورجية بركة الكرة منقوبة، ما ترشحناش لل coupe du monde خاطر الجوارات مضروبة. كوارجي تونسي يقوم ل11 متاع الصباح، وبعد l'entraînement يتعدى يعمل شيشة تفاح. تونسي مغروم بالفرجة في الستاد، اما يروح ماكلة راحة ولا يروح في شماد، يسلم حتى يلقى كارت تستنى فيه، يلقى بلاصتو حاضرة ال contrôleur يخلص عليه، يعدش بيه التونسي للتونسي رحمة، نطلعوا في الكار مرتاحين بلاش الزحمة، متخلق والكلمة حلوة على لسانه، يتعداو بناتنا وما يسقسيش وين كانوا. تونسي خدام يكره الركشة في الدار، ما عندوش الفصعة و certificat médical. تونسي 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 تونسي. كل مرة look اللطف يوم البويا، مرة قمت الصباح ما عقلتش خويا، يحكي بالخانة ديما عامل بنجا، يلعب زكر اللي يجيب الخنقة الفم الزنقة، يفهم في كل شي sport اخبار ثقافة، يمن بالخرافة و les conseils متاع العرافة، عنده الفلوس اما حشتو بيهم، ويقول لك عشيري منين الصح كان وصيتني عليهم، لاهي بروحو jamais قطع ويعيش، ما يتلهاش بحوايج الناس عمره ما يخيش، يحب بلاده ويحب يعدي الجيش، ويخاف من القهاوي ولا يقعد مطيش، اصله امريكاني اما غير الوقت هذاك علاش كي يطلع تونسي يورق بالورق. تونسي شانع ثورة جابها في نهار، زين قطع يجري وهز الكاسة بال comptoir. هزوه هزوه قوم قوم بنروح، قوم قوم كيف كيف هس هس روح روح شب شب القدام هاي شب هاي قال باي فايبا تونسي الالبوم 2011. فايبا تونسي جددت عليك خويا. easy برسمك easy صعب عليك. Merci bien. عرفتوني شكون؟ لا اسمع مش لازم تعرف. اسمه عرق البنان. عرق البنان. موضوع ما يشدش اكثر من ثانية معناتها. اسمعني برا. حكاية المقارونه حلزون نحبوا نحكيو فيها. المقارونه حلزون شنو؟ يا اخي كل مرة نحكيوها معاك. عاش خويا ما تهبلنيش. ليه؟ عاش خويا ما تهبلنيش. قيس قيس. تونسي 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 تونسي.